السلام عليكم المتتبعين ديال قناة الحب عربي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن حال ان شاء الله. اليوم فيديو جديد و vlog جديد مع المتتبعين ديالنا العزاز. هنايا غادي نكمل لكم بعدا الفيديو ديال تتمة ديال النفاس ديال اختي. هنايا واخا الفيديو جا معطل شوية ولكن للظروف احكم. هنايا المهم غاديين دينا الدري نختنو ليه النهار كمل سيمانه. هنايا ديناه ختنا ليه ولله الحمد، ورجعنا للدار. هنايا جينا بينا نشوفو النفيسة ديالنا، لقينا الذبيحة تذبحات وكلشي مقاد وكلشي على حقه وطريقه، تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. صافي جينا وشوينا ليها، هانتوما يلاه دخلنا وقدينا ليها القطبان نتوما كتشوفوا. صافي هذا هي النهار يعني ديال الذبيحة، راكم عارفين نهار السيمانة مزيان الواحد هكا يدير الذبيحة والختانه ويحسن، يعني يدير الحلاقة للدري. المهم الا كان الدري راه مزيان يدير ليه الحلاقة والختانه في نهار سيمانه، ولا كانت البنت راه حتى هي مزيان يحسنوا ليها نهار سيمانه. اي والله يفرح كل محرومة. صافي هنا غادي نكمل القطبان ديالي، ومن تما غادي ندوزو عاوتاني نردو العشاء. كنا بينا نديرو الغدا، ساعة عطاتنا شوية صافي جينا درنا العشاء. صافي هنايا المهم ها خوتي بيناتهم اللي كاينين ومالين الدار، يعني ما كاينش شي حد اخر، ما كاينش شي حد اخر براني، ها بيناتنا. صافي هنايا ردينا القويميله ديالنا، غنديروا اللحم هانتوما كتشوفوا، غندير فيه الثومه، جوج ضويمات ديال البنه والعطريه. راكم كلشي عارف تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، كلشي عارف كيفاش هاد الخير كيتصاوب. غادي نكمل هاد المسائل ديالي. ايوا هنايا غادي نستمر حتى نكمل اللحم ديالي. حكيت الثومه وغنزيد العطريه، الربيع. هنايا كنزرب الفيديو باش ما يجيش طويل، باش زعما يعني باش ما يجيش طويل كيما قلت. ايوا صافي المهم خليكم مع الفيديو تيتسالى. هنا مضربه مع العطريه باش نخرجها في القرعة، ما بغاتش وانا نقول لها تيتحل لي في خطره واحدة وعطينا العطريه، حليتها وكبيت داكشي في الطبسيل، بديت كنشرب من اللحم ديالي. هنا من هنا غادي تجيني العطريه قليله شوية غنزيدها، يعني واخا اللقطة مشات المهم راه زدت العطريه مازال زدت واحد شوية حيت اللحم كثير شوية. صافي درت واحد نص كاس ديال الماء مع ديك العطريه باش تدخل ليا اللحم مزيان. صافي كنخلطو ونجلطو، خليط خليط. صافي وغنحط القوميله ديالي على جنب. العطريه اللحم كيكون لا لحم لا دجاج، فاش كيكون مرقد كتجي فيه البنه زوينة، كتكون فيه البنه زوينة، كيكون اللحم شرب العطريه يعني بلا زيت بلا حتى حاجة، غير نص كاس الماء والعطريه باش كنشرملو. هنايا درت واحد شوية ديال البصله، من بعد حتى كاع تبدا القميله ديالي كتغلى عاد نكمل عليها البصله. هنا كنديرها شويك. صافي ها هي القميله ديالي واجدة. هنايا غادي نوجدو فاكهة وداكشي اللي غادي نحطو مع اتاي. هنايا عندي فيه البرقوق، قديت البرقوق ديالي. البرقوق كندير ليه البلول ديال القميله، هو اللي كندير ليه البلول، كندير ليه واحد شوية ديال الماء، من بعد كنزيد عليه البلول ديال القميله. هنايا وجدت الوالدة ديالي الصفا هي اللي صوبتها. صافي كلشي دابا واجد على حقه وطريقه، كلشي محطوط على جنب. هنايا القميله ديالي بدات كتغلى، زدت عليها البصله وزدت عليها نص كاس ما بين زيت العود وزيت البلدية والزيت الرومية. صافي. غادي نسد عليها نخليها طيب على خاطرها. ها هي النفيسة ديالنا ناضت كتوجد، اللهم بارك ما شاء الله. القفاطين جاها زوين. وهنايا ال dessert كنغسلو فيه صافي. المهم كلشي الحمد لله داز، هو هذا كلشي داز بخير وعلى خير الحمد لله. هنايا وجدنا شوية الفاكهة. ايوا صافي هنايا غنكمل المسائل ديالي صافي. هنايا غنكون ساليت كلشي. ها هي لاله اروى حتى هي قالت لك يا اختي ما لابسه قفيطين حتى هي، ها هي فرحانة قالت لك بالوليد الصغيور. وهنايا السفه كانت قلت لكم صوبتها الوالدة. من بعد هنايا زدت عليها هي الزبيب صافي، وغندير ليها التفويره الاخرى حتى كاع نبغيو نحطوها عاد نديرو ليها التفويره الاخرى. هنايا داك النهار كان شي برد تبارك الله، اي حاجة كتحطيها دغيا كتبرد صافي. هنا غنكونوا وجدنا كلشي. هنايا صافي غندوزو نحطو العشاء. تبارك الله اللحم طايب جفتي نتوما كتشوفوا تبارك الله فتي ومدغمر يعني خاطر صافي. هنا كنهزو البرقوق كنديرو ليه شوية الجنجلان كنحطوه نزوقو به التفصيل. هنايا السفه حتى هي باقا سخونة، حيت قلت لكم كاين شي برد داك النهار راه دغيا تبارك الله هي كتحطي شي حاجة تبرد. ايوا حنا بينا نشاركو معكم هي الفيديو ديالنا كي النهار ديالنا كيفاش داز. اما كل واحد واكل خيرو في دارو. شاركت معكم الفيديو ديال التتمة ديال النفاس ديال اختي، الله يخلي ليها وليدها والله يجعلو ذرية صالحه ان شاء الله، الله يفرح كل محرومة، كل واحد الله يعطيه ما تمنى يا ربي. صافي هنايا عندي هنايا كاوكاو اللي بحال كاوكاو بحال اللوز اللي كاين كيدار صافي. هنا ما كاينش كثرة الزواق، كاين داك الزواق اللي كنعرفو من زمان هو اللي درت ليهم صافي. ما عنديش مع كثرة الزواق، عندي معها حط صافي، هادشي اللي عندي معاه. صافي هنايا غنكون كنزيد واحد شوية ديال القرفه من الجناب، كاين اللي ما كيبغيش القرفه بزاف صافي. والسكر glacé غنديرها واحد شوية وغنحطو في البيصلات. كاين اللي ما كيبغيش السكر، كاين كل واحد وهو كل واحد كيفاش كيبغي الحاجة تكون. هنا سبقنا الرجالة هما الاولين، عطيناهم يتعشاو، عاد عطينا الدراري الصغار، عاد العيالات هما الاخرات، خليناهم هما الاخرات. هنايا غنكون وصلت للاخر ديال الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا لكم على المتابعة.